سيداتي سادتي، مرحبا بكم في نوتر ايميسيون معنا على ماروكان. غادي نوريكم كيما كتشوفوا دابا كيس كي se prépare encore cette fois que serait la recette de ce soir. Bon, en fait, c'est pas une recette, mais je vais vous montrer une astuce qui va vous servir وتحتاجوها et ça va vous donner un résultat efficace pour stocker vos aliments. غنوريكم كومون ستوكي فوز اليمون. سي فري كو هادشي كيبان لكم بحال اللي غادي نطيبوه، مي حنا ما غنطيبوش، سي جوست بور بريباري داكشي اللي غادي نستوكيو في الكونجيلاتور ولا في الفريغو بور كو il reste ياك ما يضيعش لو بلو لونطون بوسيبل. خليكم معايا ونوريكم انا سكو جي في كوم كورس هاد لابريميدي. جي رامني دي تروك انا والمدام بيان سور، وغادي نبريباريهم سو سوار باش نوجدوهم نديروهم في الفريغو، باسكو سوفون هاد لي دوز انغريديون سورمون نتوما كاملين كتشريهم وكاملين يا دي فوا وكتحلوا الفريغو كتلقاهم كيلكو بار شي وحدين خسروا ولا خصهم يتلاحوا، ils sont plus bons à utiliser. Donc sans tarder غادي نوريكم les ingrédients clés de la recette de ce soir pour le stockage des aliments et les conserver. سمحوا لي لك نهضر بالفرنسي بزاف. بون شرينا هاد العشيه شويه ديال اش كيتسمى الباذنجان. بون غادي نقطعهم بحال هكا دي بتي طرونديل كما كتشوفوا، غادي ندير لهم واحد شويه ديال العطريه وغادي ندفعهم في الفران. هي طريقه صحيه باش كيبقاو مزيانين و ميم طون ما فيهمش الزيت، يعني شي حاجه اللي ميم بور لو ريجيم سي اون بون شوز. بون ما عرفتش واش كيعجبوكم تاكلوا الباذنجان، مي انا كيعجبني الطريقه ديال اش كيتسمى زعلوك، مي اوسي هاد لا ميثود حتى هي غادي تولي تعجبكم ان شاء الله. ونبقاو معنا نكمل هاد التنقيه ونرجع بلاتي عاوتاني. بون حنا سالينا التقطاع ديال الباذنجان كما كتشوفوا هنايا عندنا اون كونتيتي كونسيكونت اللي قطعناها. دونك غادي نبداو التتبيله ديالهم، نعطروهم بواحد الخلطه. بون هي التتبيله ديال الشوا والمليحه ها هي عمرات. وريهم التتبيله والمليحه هي كاينه دابا. دونك غادي نبداو، خصنا نحيدو شويه ديال هاد الشيء باش يتخلط مزيان. غادي ندير واحد شويه مالوغوزمون طاحت وحده بس باغا، غادي ندير هنايا لا موتي هنايا هكا. غنخلطوها انا غندير الملح باش تسناو ما تسربوش. عرفناكم تفكرتوا الملح. الو بون دونك ها هو تقريبا تخلط مزيان. غنزيدو له واحد الحاجه، كمون l'ingrédient principal ديال لي ريسيت ماروكان. كمون هو مزيان. غادي نزيدو دابا لو ريست. شويه عطريه ديال الشوي نجيبها لكم هنا باش تشوفوا. بون حنا على ماروكان كنديرو هادشي على ماروكان، يعني باليدين، الا ما درناش باليدين دونك سي با على ماروكان، سي اوتر شوز. نزيدو الملحه، شويه ديال الملحه. بون هذا هو الريزولتا، ماشي فينال مي بريسك. غادي نزيد واحد لانغريديون
راكم تفكرتوه من الحلقة اللي فاتت، الزيت مع الحار. واللي ما تيبغيش الحار كاين يقدر يدير زيت العود عاديه. بون حتى الناس اللي ما كيبغيوش الملحه ما يديروش بزاف الملحه، هي سنه كدا خصو يكون ضروري في لي غوط ماروكان. الوغ شويه الزيت ندهنوه باش يشد ديك العطريه. بون نخليكم واحد شويه نخلط هادشي ونرجعو. دابا غادي نبداو نستفو هادشي هنايا في البلاصه اللي غادي نطيبو فيها. نوريكم هنايا هادشي. نخليكم الا بغيتو تبقاو معنا، ça prend pas beaucoup de temps parce que فوالا الريزولتا. ها الكونتيتي شحال عطاتنا، جوج ديال لاطات. غادي نبقاو في الفران الحراره ديال 180 دوغري بوغ اون دوغي ديال بون 21 دقيقه ماكسيموم 20 مينوت. خليكم بون. دابا اون اتوندون هادشي يطيب غنوريكم كومون فا بريباري هادو. الفلفله خضراء غادي نقطعها ونوجدها هي باش تدخل الفران. وغادي نهزو واحده اخرى عاوتاني. اي فوالا الريزولتا فينال. كنت كنقطع فلفله خضراء، هاد الحموريه ما عرفتش منين خرجات. مي نتوما ديروا نفس الطريقه ديالي وشوفوا الا خرج لكم نتوما فلفله حمراء ردوا عليا. بون هذا تقطع اللي درنا دابا ديال الفلفله. غنتسناو هذاك الشيء يطيب ديسي 20 مينوت، ومن بعد غادي نديرو لا ميم شوز. الفلفله ابار ما غنديرو لا شرمو، غنديرو لا غير مليحه وزويته بلديه توكو، وغادي نخليوها تدخل الفران حتى هي ترتاح مع راسها واحد 6 ولت ساعه، ونخرجوها نسولوها كيفاش بقات. بون نسيت نوجدو هادشي يتشرب. بون احنا درنا هادشي هنايا. اي فوالا لو ريزولتا فينال ديال هاد البيضات. هادو اللي هنا تحرقوا شي شويه بس كانوا تحت، هادو اللي الفوق ايزون ليغ بيان كوي. ابغي دير جبدتهم شي جبدتهم مي قلبتهم بو دو 15 مينوت ولا بريسك 18 مينوت. قلبتهم باش يطيبوا على جوج جهات. تبينوا طايبين. عطوني 2 مينوت ونوريكم لو بلا. بون هذا هو الريزولتا. تحمرات على واحد الجهه اكثر من واحد الجهه، مي جات مقرمله. جو فو دي با ما قدرتش نصبر، غادي ندوق هذه بعدا. بنينه بنينه. بون دونك غادي ندوزو دابا الفلفله، ونبداو شويه ديال الزيت البلديه. شوفو سي بون. من بعد الملحه، كتبان لكم بحال درت بزاف د الملحه لكن راه ما درتش بزاف. بون غنخلطو هادشي. بون دابا حنا خلطنا هادشي مزيان، غادي نبدا نحطو في
بلاتي غنجيبكم هنايا باش تشوفوا معايا. غنبقاو غاديين بحال هكا تنساليو هادشي وندفعو الفران. نرجع لكم ديسي واحد 2 مينوت. فوالا الريزولطا فينال. حنا درناهم كلهم في اللاطا تقريبا كلهم بحال هكا مزيانين. فكرت واحد العيبه صغيره غنزيدها، هي شويه ديال البزار بيبر، وهذه زوينه عرفتي كتعطي واحد البنه واعره فيها سميتو دوك حبيبات كبار حسن من ديك البزار اللي مطحون غبره. دونك غادي ندوزو بحال هكذا فوق منه. نجينا الامريكان كيموتوا على هذا البيبر هذا، كيصاوبوا به اللحم كيديروه بوحدو، ما كيديروش مع اللحم شي حاجه اخرى من غير هذا البزار والملحه. وانا كنصحكم تستعملوا هاد اللعيبه هذه كتطحنوا. انا كنشم ريحه البزار، واحد الريحه بنينه، ماشي داك البزار اللي حار توكور، فيه واحد النسمه، ديك النسمه ما كتلقاهاش في البزار العادي. بون دابا غادي ندوزو دابا للفران، راه سخنت وغادي نخشي هادشي، نخليو هادشي يضرب واحد 20 مينوت اونكور ونشوفو الريزولطا. Voilà, on a presque terminé. باش نوريكم deux petits plats de présentation ديال الريزولطا فينال اللي فيهم les deux ingrédients. une fois فاش كنبغي نجبدهم من الثلاجه كنسخنهم واحد شويه اي tout est prêt. مزيانين الناس اللي خدامين من ديورهم وداكشي. يلا et voilà le résultat final بعد ما طابوا هادو. ils ont pris un peu plus de temps. bon peut-être le double ديال le temps, j'ai 40 minutes باش طاب كلشي. دونك كيما كتشوفوا كيطيبوا مزيان. هانتوما دابا غادي ندير واحد بتيت بريزونطاسيون باش نوريكم. بون كيجيو ناشفين لوغو، بلا ما نقول لكم لوغو في لوغو ديالها معروف. خليكم معايا شويه، غادي نبقى هادشي سيغ دو بلا ونوريكم لاسبي فينال، لاسبي فيزوال. لوغو ما نقدرش نوري لكم لوغو، il faut essayer et c'est très simple, rapide et très délicieux surtout. Et voilà, à tout à l'heure. Et voilà le plat final. Donc vous pouvez les stocker dans des boîtes, vous pouvez prendre une partie lorsque vous les présentez au repas. Ils sont prêts et ils sont prêts à les consommer. Et bonne dégustation. Je vous donne mon jugement. كان خايبه نقول لكم خايبه، مي عرفتي لا توش ديال البزار محكوك ماشي البزار اللي مطحون. سي ça n'a rien à voir مع le goût normal ديال la chose. بصحه وراحه. à la vidéo prochaine.